انا من مصر متى تزورنا يا سماحه السيد علي؟ انا ما اطلع خارج العراق. حياك الله، ان شاء الله نتقابل قريبا ان شاء الله. احببت يعني اخبركم في امر ان كان وقتكم يسمح. ان شاء الله ان شاء الله نلتقي ان شاء الله تحت قبه الامام علي عليه السلام. حياكم الله. حياك سماحه السيد، والله احببت اخبركم في امر ان كان وقتكم يسمح دقيقه. ان شاء الله وقت ثاني. لا هو الوقت ده. عدد روايات النبي صلى الله عليه واله وسلم في كتاب الكافي 92 روايه فقط من 16000 روايه. من انتم؟ ما اعرفكم، انا ما اعرفكم، من جنابكم؟ بالراحه، انت عصبت ليه سماحه السيد؟ حياك الله. من جنابكم عزيزي؟ انت اتصلت مني، انت لا تعرفني، انا عارفك. نعم. كلمه كلام غير طبيعي يا شيخ بكلم في هرب والله سكر، انت بتتكلم كلام غير طبيعي. بكلمك في ايه؟ بكلمك في حاجه حرام يا معلم. بقول لك ان عدد روايات الكافي اكثر من 16000 روايه، 92 روايه فقط عن النبي صلى الله عليه وسلم. من جنابكم انت ليش تتكلم في ايه؟ ليش تحرجني امام الملأ؟ ليش تبين اننا لم نتمسك بسنه النبي صلى الله عليه واله؟ ليش تبين ان نبوه النبي هذه كانت شيء عندنا نحن الشيعة انقطعت ونحتاج لائمه هم اللي يبينوا لنا الدين وناخذ سنتهم، ولا يوجد عندنا سنه للنبي صلى الله عليه وسلم؟ يتفنن المعممين في اي طريقه للهروب، لكن فين؟